كيف صعد أبناء القرى الفقيرة في سوريا من الهامش الاجتماعي إلى قمة السلطة، وكيف تحول الفلاح المهمش إلى ضابط مخابرات يحكم دولة، وما علاقة حزب البعث بهذا التحول الجذري في بنية المجتمع السوري. جهزوا كاسة المتي وتعالوا لنحكي القصة من أولها. قبل سيطرة حزب البعث العربي الاشتراكي على السلطة بسوريا، كانت الحياة السياسية السورية خاضعة لهيمنة النخبة المدينية السنية بشكل أساسي، وخاصة في دمشق وحلب. الفلاحين بسوريا وخاصة بالجبال والمناطق الريفية النائية عاشوا في فقر مدقع، بلا تعليم، بلا رعاية صحية، بلا طرق صالحة للسير، بلا أي دعم من الدولة ولا أي تمثيل سياسي. كان الإقطاع المرتبط بالعائلات الكبرى بالمدن من زمن العثمانيين مسيطر على أراضي الفلاحين اللي كانوا يادوب ملاقين ياكلوا ويشربوا. ومع تشكل الدولة السورية بقيت الطبقة الفلاحية بسوريا مهمشة، وهذا التهميش كان له تداعيات كبيرة ومدمرة على المدى البعيد، ولا سيما بعد صعود حزب البعث السوري للحكم. السياسي الحموي أكرم الحوراني هو أول سياسي بسوريا بيعترف بقضية الفلاحين وبخاطبهم بشكل مباشر. ومع اندماج حزبه الاشتراكي بحزب البعث العربي وتشكل حزب البعث العربي الاشتراكي، لفت خطاب الحزب كتير من أبناء الطبقة الفلاحية بسوريا وفتح عيونهم على البعث وأفكاره، وخاصة وإنه شعارات مثل الوحدة والحرية والاشتراكية بدت ثورية لهي الفئة المهمشة وقريبة من تطلعاتهم اللي كانت يوما ما بعيدة المنال. ولأن التعليم كان شبه معدوم بالريف، دخل كتير من أبناء هاي المناطق الكليات العسكرية اللي ما كان الانتساب إلى بيتطلب درجة تعليمية عالية، وإنما الولاء والولاء فقط. وبهي الكليات تم إعدادهم ليشكلوا النخبة السورية الجديدة اللي تغلغلت بالمؤسسة العسكرية والأمنية ولاحقا بالمؤسسة الإدارية ومختلف مفاصل الدولة في سوريا. انقلاب البعث ب8 آذار 1963 واستلامه للسلطة بسوريا غير قواعد اللعبة وغير وجه سوريا السياسي والعسكري والاجتماعي كمان. سوريا قبل 8 آذار 1963 أبدا ما سوريا بعد هالتاريخ. بدأ بسوريا بعد هالتاريخ عهد جديد، عهد الحكم العسكري، بعثي الهوى ريفي الخلفية. تم تنفيذ عمليات تطهير داخل الجيش السوري أطاحت بمئات الضباط المحسوبين على المدن الكبرى والأحزاب التقليدية، وطالت عمليات كتيرة من التصفية والتسريح ضباط كبار وخاصة من الطائفة الدرزية اللي كان إلى وزنها بالجيش السوري. وبدأ تشكيل طبقة جديدة من الضباط الريفيين ومن أبناء الطائفة العلوية بشكل أخص. وشوي شوي صار الجيش بسوريا هو السلطة الحقيقية، وحزب البعث هو غطاء أيديولوجي سياسي لهي السلطة القمعية ما أكتر. حافظ الأسد ابن مدينة القرداحة بريف اللاذقية كان بيمثل تجسيد واضح لصعود الريف على حساب المدينة. وحافظ فهم بسرعة أن البقاء بالحكم بيتطلب 3 أشياء أساسية: السيطرة على الجيش، بناء أجهزة مخابرات وحشية، وخلق شبكة ولاء مطلق ريفية طائفية. وهذا الأسلوب اللي اتبعه لتوطيد حكمه وتثبيت نفسه كرأس السلطة في سوريا لعقود طويلة. وبسبيل هذا الشيء أنشأ أخوه رفعت الأسد ما يعرف بسرايا الدفاع اللي صارت مع الوقت دولة داخل الدولة في سوريا، وكانت مبنية بشكل أساسي على الولاء الطائفي، وشكلت يد الجيش الضاربي اللي ما بترحم. وأكبر مثال على هذا الموضوع هو مجزرة حماة 1982 لما دمرت سرايا الدفاع بقيادة رفعت الأسد المدينة بشكل شبه كامل في مجزرة خلفت عشرات آلاف الشهداء ومئات آلاف المفقودين. شكل حافظ الأسد حوله منظومة من الضباط من نفس القرى والبيئة، وبدأوا بالاستيلاء على المناصب العليا بالدولة مثل القضاء والاقتصاد، الجامعات وحتى الصحافة. وبلشت عمليات تغيير ديموغرافي خاصة في دمشق وحمص لبناء حزام أمني اجتماعي طائفي حول هاي المدن. وهذا الموضوع كانت تداعياته مدمرة خلال سنوات الثورة السورية، بحيث ساهم هذا الطوق الطائفي بتأجيج الصراع مع اصطفاف كتير من العلويين خلف نظام الأسد، ما أعطى للصراع المسلح لاحقا بعد طائفي ما كان من السهل أبدا تجنبه. اعتبارا من الثمانينات بلش حافظ الأسد يمهد لتوريث ابنه باسل السلطة من بعده، وتم إنشاء ما يعرف بالحرس الجديد من أبناء الضباط العلويين خريجي كليات الهندسة والطب اللي تم إغراق الكليات الحربية فيهم. هدول شكلوا امتداد للحرس القديم ولكن بصيغة أكثر نخبوية وتعليما وأكثر قسوة كمان. بعد وفاة باسل بسنة 1994 تولى بشار الأسد المسار نفسه، وحول الفرقة الرابعة بقيادة أخوه ماهر الأسد إلى وريثي لسرايا الدفاع اللي كان قائدها عمه رفعت الأسد، وبنفس البنية ونفس العقيدة تقريبا. شاركت الفرقة الرابعة خلال سنوات الثورة السورية بشكل فعال بقمع الثورة بشكل دموي ووحشي ما إله مثيل. ومع مرور العقود كانت المدن السورية عم تفقد ما تبقى لها من تأثير سياسي، بينما سطوة الريف عم تزيد وتتعزز أكثر وأكثر. الثورة السورية اللي اندلعت بعام 2011 كشفت عن هذا الشرخ الاجتماعي العميق. ببداية الثورة بسوريا بعام 2011 كانت معظم المناطق السائرة مدن ومراكز محافظات، والمناطق القامعة أو خلوني أقول المناطق الموالية كانت بشكل أكبر قرى وأرياف. وصار الصراع متركز بشكل أساسي بين المجتمع السوري وأجهزة المخابرات والجيش ذات الطابع
الطابع الريفي والأقلوي بشكل كبير. تهميش التاريخي للريف السوري أدى لاحقا لاصطفاف واستقطاب اجتماعي وطبقي ومناطقي وطائفي تحت حكم حزب البعث بسوريا. نظام الأسد استغل هذا التهميش ليتخذ من الريف كخزان بشري يستند عليه ويبني عليه أركان حكمه الاستبدادي. ما حصل فينا نشبهه بانتقام طبقي ومناطقي مؤجل طبق بأدوات سياسية وعسكرية على مدى عقود، وهذا الشيء بحيلنا لنتيجة فينا ناخدها كدرس للمستقبل. الاستبداد قد ما طال دائما في له نهاية، ونتائجه رح تحصدها الأجيال الجاية بعد عشرات السنين. وقلنا بسقوط نظام الأسد بنهاية سنة 2024 مثال آخر أن الظلم ما ممكن يدوم. شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا تعملوا لفة على المصادر وتعملوا متابعة للقناة وتشاركوا الفيديو مع رفقاتكم، وإلى اللقاء على كاست متي أخرى.